سلام حبيباتي، سلام الزينات، j'espère راكم bien، j'espère راكم بخير. مرحبا بكم toujours عند magasin Glamour. Bon حبيباتي، plein de nouveautés، plein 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 nouveautés. جبنا لكم جديد و bien sûr les promotions. الشيرات تشوفوا moins 20% في كاع le premier étage à part les sous-vêtements حبيباتي. Bon، اللي راهم كانوا يحوسوا تاني على le lisseur imitant kératine thérapie، راه عاودت خرج الشيرات. Voilà، ها voilà، لهنايا راه 9900 au lieu de 1 million 350. وشيرات c'est l'original. وثاني كاين بزاف اللي قالوا لي conseille نا ب lisseur شباب. Bon شيرات، الحاجة اللي نجم conseiller كم بها c'est Remington kératine thérapie، افضل lisseur حبيباتي، بزاف شباب، يليسي غاية شعرك كيما تليسي كيما يقعد. L'original surtout يشد لك صادق، زعما حاجة vraiment حاجة de la qualité. محمد، نجم تحلي خلي هذا باش نوري لهم. قلت لكم الشيرات c'est de la qualité. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كي راكي اختي العزيزه؟ الحمد لله حبيبتي شيماء، كي راكي تاني عمري؟ وا شي انا لا هادي جبناها البارح، فيها zèbre، فيها ما بعرفش ال zèbre هذا. هادو هو ثلاثة حبات جبتهم البارح. Ça va حبيبتي وانتيا؟ Bon شيرات، ها ولا هنايا c'est l'original باش تعرفوه. Remington kératine thérapie، هنايا تاع la kératine thérapie، soit تبغي ديري la kératine thérapie ولا لا. بيه ب la pochette تاعه. Voilà، هنايا باش تعرفوا تجي هكا مغرافيا Remington. Voilà حبيباتي، c'est l'original du bien sûr. خلي حنبقى نوريهم الداخل. Voilà الشيره تشوفوا هنايا. Voilà حبيباتي، bon ما كاش مشكل. جبت لكم واحد البارفان، جبت لكم واحد البارفان، حبك حلي غير هذه عمي. جبت لكم الشيرات واحد ال parfum grave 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 شابه و prix vraiment شباب، 180 mille. هايلا le parfum grave شباب تاع مشتا. ها ولا الشيرات testeur original الشيرات، ها voilà دار 180 mille. Dior Joy، بزاف شباب هاد le parfum. Voilà راه 180 mille. وريلي كريمة الترطيب، ما كاش مشكل حبيبتي، تكون نروح نوريكم كريمة الترطيب ونوريكم bien sûr. Bon، اللي كانوا يحوسوا على le shampoing ارغان راه دخل بيه ب le masque تاعه. Voilà le shampoing argan دخل بيه ب le masque تاع الشيرات. شوفوا غير شوفوا راهم حاطينه. Voilà الشيرات، ها voilà دخل le shampoing، افضل shampoing pour les cheveux secs بيه ب le masque. Voilà voilà، ها voilà الشيرات le masque تاعه و le soin حبيباتي. Voilà هذا pour les cheveux secs، هذا الدواء، شوفوا الدواء تاع الشعر الناشف، الشعر اللي راه ناشف. شوفي عليك وعلى هاد la gamme تاع الارغان و c'est l'original، حاجة top top top، حاجة la qualité. Bon، اللي كانوا يسقسوني على les shampoings anti-chute، جبت لكم هذا le shampoing anti-chute Yves Rocher، افضل shampoing anti-chute شيرات، sans sulfate. ها ولا هنايا sans sulfate، même شيرات هذا anti-chute bio، même c'est un renforçateur، donc غادي يعاود يحيي لك les cheveux تاوعك. وكاين même هادو les shampoings كاع هادو لهنايا، كاين ال coloré وكاين تاع ال volume اللي خاص شعرهم ال volume. Voilà دار 175 الف هذا تاع Yves Rocher sans sulfate شيرات. ها هذا sinon sulfate، هذا sans sulfate. اللي راهم يحوسوا ثاني على شامبوان شباب sans sulfate. Voilà ها ولا شيرات لهنايا sans sulfate، حاجة vraiment حاجة vraiment روعه، حاجة de la qualité الشيرات. ها ولا لهنايا بيه ب les apprêts تاوعه. Bon les shampoings deux sens ثاني راهم كاع disponibles بيهم ب les apprêts. Voilà هذا محبوب الجماهير ثاني، راه كاين ثاني pour les cheveux blonds. زيدو حبيباتي افضل gamme pour les cheveux mêchés ثاني راهي دخلت الشيرات. هذا pour les cheveux mêchés او sans sulfate ثاني حبيباتي. Voilà، كريمة الترطيب. شوفوا هكا نوريكم كريمة الترطيب. راهي، شوفوا نوريكم الشيرات. الشيرات، الله يحفظكم، les j'aime، les j'aime، les j'aime باش ما ينقطعش ال live ونكمل معاكم. راني جبت لكم بزاف les crèmes hydratantes. شوفوا نوري لكم juste غير les j'aime الشيرات وال partage، ال j'aime وال partage الشيرات. انا عليا السلعة والسومه ونوري حبيباتي، وانتم عليكم ال j'aime وال partage. Bon الشيرات، les crèmes Dédermine راهم كاع دخلوا. Voilà، كاين l'anti-rides، كاين l'anti-rides double action jour et nuit، كاين lissage immédiat كيما هادي فيها la collagène وفيها actif de soja. هادي شدير؟ هادي تعاود تحيي لك البشرة تاعك وتليسي لك la peau تاعك. وكاين هادي الشيرات، هادي فيها Sublimis، هادي لي ب l'orange الشيرات. هادي شاوله حبيباتي؟ هادي éclaircissante، تصفي الوجه، en même temps تعطيك un effet retenance، donc تعاود تحيي لك البشرة تاعك. وكاين ثاني l'élastine، l'élastine هادي anti-rides الشيرات. Bon، هادو les crèmes Dédermine تنجموا تستعملوهم تحت 25، فوق 25 شيرات تستعملوا les crèmes L'Oréal. افضل crème L'Oréal شيرات، c'est la L'Oréal collagène anti، plutôt c'est la repulpante، تعاود تحيي لك البشرة تاعك. وعاود جبت لكم ثاني هادي شيرات Glycolic Bright. هادي الشيرات بزاف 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 شابه. هادي crème de nuit éclaircissante، دير تعطيك un effet تاع التقشير، تقشر لك البشرة الميتة وتكليرسي لك حبيباتي. هوادي بحمض glycolique acide، هذه la nouvelle حبيباتي تاع L'Oréal. Lisseur Eumeton Pro شحال راه ma chérie؟ راه promotion هنا هنونا، راه promotion حبيبتي، 9900 au lieu de 1 million 350 mille. و même شيرات دخلت فيها le sérum، le sérum تاعها بزاف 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 شباب. هذا le Revitalift، un effet repulpant، au même temps يعاون la peau تاعك باش تعطيها un effet anti-rides، تحيي لك la peau تاعك. Surtout les، شوفوا، من 25 روح غير بدوهم، parce que vraiment حنا ماشي باش ما نشيخوش ولا باش ما يجوناش التجاعيد، لا حبيباتي، باش la peau تاعنا نقعدوا مستحفظين عليها، تقعد toujours la peau تاعنا éclat، تقعد toujours la peau تاعنا ما شاء الله عليها. وكاين ثاني الشيرات، جبت لكم هذا anti-cernes. هذه c'est une crème anti-cernes. وريلي les démaquillants. OK حبيبتي علي علي، كاين Babyliss، كاين مسيو. شحال fond de teint volume؟ راه en promotion ma chérie، 1650 au lieu de 2200. Voilà، و Élégance راه 125000 شيرات. قلت لكم هذا الشيرات، هذا Revitalift Filler à base acide hyaluronique، هذا ديريه juste في ال contour des yeux. Lisseur il est original ma chérie، merci، ربي يحفظك. ما كانش مشكل حبيبتي، مرحبا. الشيرات، lisseur Remington Kératine Thérapie، c'est l'original كيما قال لك، 1000 sur 100 original. ما تخافوا، زعما الحمد لله يا ربي، كاع les clientes اللي شراو علينا ما لقيناش un souci مع les clients، كاع اللي دا يعاود يحوس يجي يدي. Donc voilà، c'est l'original وما تخافوش. اختي يا مسكت عندكم وديت Neutrogena تاع الحب، كي دايرة حبيبتي؟ Voilà، وجبت لكم ثاني هذه الشيرات، ويا هذه شحال شابه. هذه راهي tendance الشيرات، Garnier Skin Active تاع ال vitamine C. هذه ثاني contour des yeux anti-cernes، c'est une crème anti-cernes شيرات، اللي عندها problème تاع les cernes بزاف شابه، vitamine C éclaircissante. كاين بزاف اللي داوها عليا وشغل عجبتهم. فيها نياسيناميد، فيها الكافيين، فيها ال vitamine C، وثاني فيها un effet de pro-banane، ثاني elle est parfaite الشيرات. Voilà حبيباتي، وجبت لكم ثاني la gamme CeraVe، كاع راهي disponible. كاين حبيبتي، واه كاين، راه في la caisse. خاصك الفوقه ولا هنا؟ خاصني beurre de cacao. ليمن؟ ليا. Moins cher باش ديري؟ طبيطه. Beurre de cacao عندي في ال Nivea وعندي Labello وعندي Nivea. Nivea ولا Labello، وكاين في ال moins cher ثاني تا 15000. سلام، كاين sérum Ordinary؟ كاين حبيبتي، Ordinary راه عندي ال glycolique acide، l'original bien sûr. Voilà، قولي لي اذا مليحه. شوفي، les produits Neutrogena بزاف ملاح، بصح ça dépend شحال عندك من عام، ça dépend l'âge، فهمتوني حبيباتي؟ Ça dépend l'âge، كيما les Petit Marseillais، Nivea وكاع هادوك pour les jeunes filles. Donc كيما حنايا شوية هكا من 20 وكاع، كاين ما يعطيهمش une efficacité. على بها قلت لكم من 20 وروح، soit Diadermine، soit L'Oréal، soit Roc، soit Vichy، soit l'Ordinary و les sérums Ordinary. Voilà، عندي ال peeling، عندي الكافيين وعندي نياسيناميد. هي 40 ans، je préfère كان ديتي لوريال حبيبتي، هادي اللي نجم نقولها. Voilà، في ال CeraVe جبت لكم l'écran total، ها voilà هنايا écran total SPF 50، بزاف شباب pour la peau normale à sèche. جبت لكم ثاني les baumes hydratants تاع CeraVe، les gels nettoyants كاع، est-ce que نقول لكم عليهم ولا لا؟ وجبت لكم افضل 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 gel nettoyant pour la peau grasse. هذا الشيرات افضل gel nettoyant pour la peau grasse، هذا يجي pour la peau mixte grasse، بزاف شباب. تغسلي به وجهك يقعد طري، يقلب ما يزيد شغل ما يديرش هذاك l'extrait sébum وما ينشفلكش وجهك حتى يولي يتقشر، فهمتوني؟ بزاف شباب هذا le gel nettoyant تاع Bioderma، il est parfait، les dermatos كاع يشكروه. Voilà، bon، ومنا جبت لكم ثاني، جبت لكم les mascaras Too Faced، جبت لكم essence، جبت لكم بزاف صوالح شابين في les fonds de teint et tout. Voilà، تكون طلعوا ثاني فوقا نوري لكم. شيرات منا راه كاين بزاف des promotions شابين. راه كاين هكا هاد le stick تاع Durex صح 25000، عالمي هذاك le stick. Bon، شي ال prix de Bioderma gel nettoyant دار 220000، بصح il est parfait. تعرفي وجهك كاع ما يتزيدش ويقعد طري toute la journée، ما يتقشرلك ما والو. Il est parfait هذاك le gel nettoyant تاع Bioderma، كي شغل هكا la peau تاعك تقعد طرية ما تنشفش بزاف. كاين ثاني هذا le gel nettoyant، هذا ثاني شيرات يجي anti-âge، يعطيك un effet repulpant. هذا تاع l'acide hyaluronique وال filler Profhilo، هذا ثاني راه 155000. هذا le gel nettoyant راه 155000. هذا ثاني تاع Revitalift شيرات، قلت لكم يعطيك un effet repulpant. Voilà حبيباتي، راه كاين او شيرات جبت لكم ثاني هذا ال gommage تاع Dove يهبل. هذا ال gommage تاع Dove pour le corps يهبل يهبل يهبل. هذا le gommage تاع Dove شيرات grave شباب، تعرفوا واحد الريحة واحد l'effet ماشي كيما تاوعنا هادوك تاع هنايا، ديريه منا يقعد يلصقك ماشي يدير لك gommage. هذا c'est gommage تاع beurre de karité تاع Dove. اسماء حنبوك وريلي بديل الزيت شا عندك كاع ونصحيني. OK حبيبتي، شوفي بديل الزيت je préfère تاع Utrado. واحد شوفي نوري لك واحد بديل الزيت شباب الشيرات هادو، شوفي نكونسيكم بيهم وشوفوا نتوما. Bon، افضل كيما قال لك بديل الزيت هادو تاع Utrado الشيرات بزاف مليح. شوفوا هادو داروا 110000، كاين تاع 100000 وكاين تاع 115000 par rapport الاخرين يديروا 55 65. سما تزيدي une petite somme وتدي حاجة شابه de la bonne qualité، خير من نروح نشري انا هادوك اللي راكم عارفين كيما je sais pas، ما غاديش نجم نسمي لكم les marques. بصح je préfère surtout هذا. ويا الشيرات هذا شحال شباب، هذا تاع الاركان، l'huile d'amande، en même temps crème d'amande plutôt. شوفوا بزاف شباب هذا بديل الزيت grave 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 شباب، خير من تاع l'avocat شيرات. هذا بديل الزيت للشعاطيط هكا، شوفي شعرك الا كان ناشف، شعرك الا كان فيه les fourches، vraiment يعاون الشعر. انا راني نديره بيه ب le masque تاعه، vraiment تلاقيت نتيجة شابه. Bon شيرات لي سقساوني ثاني كريم ترطيب البشرة الدهنية، هذا الشيرات ها للبشره الدهنية، هذا ال Hydra Jeunesse تاع L'Oréal. هذا الشيرات هذا كريم ترطيب Hydra Jeunesse à base aloe vera، ما يزيد لك وجهك ما والو، يرطب لك علامة en même temps، il est parfait الشيرات هذا. Hydra Jeunesse. Bon، قلت لكم le shampoing تاع Petit Marseillais anti-pellicule راه دخل الشيرات. ها voilà، هذا افضل shampoing pour les pellicules، للقشره، افضل شامبوان تاع القشرة الشيرات. شكرا حبيبتي، ربي يحفظك، ما كاش مشكل عمري، مرحبا. Voilà، قلت لك سيتهم كاع، ما خليت Head and Shoulders، ما خليت L'Oréal Professionnel، ما خليتهمش كاع، à part هذا اللي زعما vraiment تلقيت efficacité عليه، هو هذا تاع النعناع اللي مصورين هنا، فيه النعناع الشيرات، parce que كاين تاع tisane وكاين هذاك تاع النعناع. واللي جايبت لكم ثاني واحد البارفان ويا الشيرات، هاد البارفان دارت 95 الف، grave شابه هادي الشيرات، grave شابه هاد le parfum هايره. وكاين ثاني هادي، bon جبت لكم ثاني هادي شابه، هادو des parfums français original، هادي Velvet Diamond حسبي My Way. جبت لكم ثاني Délice poudré، كاين Délice nacré amber، هادو كاع شابين. كاين ثاني هادي رائعة هاد ال parfum Yes I am the king. وجبت لكم الشيرات بارفان اميره العرب، شوفي نوري l'original ماشي copie. Voilà، كاين le grand format وكاين le petit format. Voilà parfum اميره العرب l'original، قلت لكم كاين le petit format et le grand format. ام اسلام امير، هذا وين وريتها لكم الشيرات. ها voilà lisseur remettant kératine-thérapie، هذا وين وريتها لكم، حليتها. شوفي كي نكمل ال live عاودوا ولوا بديت تاع ال live، حليتها ووريتها لكم et tout. راح 9900 au lieu de 13500، 1881، 7800. Princesse، des fois نسى باش نقول prix اختي، فك زعما لي راهي intéressée تقولي انا من نقولها. نروح نشوفو نطلعو premier étage الشيرات. انا قبل ما نطلع عييت. شوف نطلع الفوق الشيرات، نعاود نهود نوريكم les bons. شوفوا الشيرات، غير باش نوضحها لكم، راه كاين تخفيضات moins 20% في كاع le premier étage à part les sous-vêtements. راه كاين les هنا acier inoxydable، بزاف صوالح شابين. شوفوا يا درا الشيرات، هذا يجي به بمنقوشه وينقص moins 20%. Voilà، راه كاين ثاني هاد الموديل رائع، هاد السلسلة بزاف شابه هاد السلسلة. كاين aussi هكا هاد le modèle، شوفوا معايا هاد le modèle يهبل ثاني، هادو كاع راهم moins 20% شيرات. كاين هاد الموديل تاع لويزا اللي راه tendance. Voilà bon قلت لكم راه كاين les pochettes العرايس، les sacs. شوفي voilà، شوف الشيرات les pochettes ثاني pour العرايس كاع راه فيهم moins 20%. Donc هاد le prix اللي غادي تشوفوه لهنايا ينقص لكم moins 20%. Voilà، شوفوا هنايا حاجة شابه، حاجة de la bonne qualité، موديل 2024. Voilà، شوفوا ثاني هاد الموديل رائع. Voilà، هادو كاع des modèles 2024، ما داك les pochettes يهبلوا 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 يهبلوا. Voilà، نشوفوا معايا كيما هاد الموديل كان 3600 راه 288000. شوفوا الشيرات il est parfait. كاين modèle Yves Saint Laurent، كاين aussi هكا هاد le modèle، هادو كاع c'est de la nouveauté حبيباتي. Ricil Maybelline اسماء راه يدير 110000 حبيبتي، 110000. Voilà، هنا كاع les modèles تاع les pochettes ما شاء الله، حاجة de la bonne qualité شيرات. كيما هاد الموديل كان 260000 يولي لكم 208000. شوفوا les couleurs تاعه ما شاء الله. كاين ثاني les modèles هادو كان 260 يولي 220000. Voilà، ثاني هذا كان 3000 دينار يولي 2400. شوفوا الشيرات شابين vraiment. هذا 125 ينقص لك moins 20%. même les sacs الكبار اللي راهم يحوسوا على les sacs الكبار، كاين aussi هذا الموديل. شوفوا هذا شباب تاني تاع كل يوم ترفدي فيه، même جاي خفيف في الرفده تاعه. les sacs الكبار تاع ال cuir bien sûr مازالوا disponibles. شوفوا كي شابين ما شاء الله، vraiment qualité شابه الشيرات. voilà، وراه كاين ثاني هنايا les sacs ال cuir، le cuir original. شوفوا هذا الموديل يهبل، شوفوا aussi هذا ال modèle. voilà، ومنا موديل تاع ال sac شيرات. هادو كاع des modèles، c'est de la nouveauté حبيباتي. هكا في ال Chloé aussi كلشي شباب. عمري ما شاء الله، الله يحفظك عمري، الله يحفظك حبيبتي. voilà، donc حبيباتي انا غادي نخليكم، نقول لكم نروحوا كاع للتيك توك، غادي ندير لكم live واعر في التيك توك الشيرات، قارعوني حبيباتي.